السلام عليكم. البجماط ولا البيجماط هاد النوع من انواع ديال ال revêtement de sol كيدار حتى في الحيوط. هو واحد النوع ديال الجليج اللي بلدي كيتصايب من la terre chaude. Donc كنا درنا واحد فيديو، كانوا تيسولونا الاخوان لا في التعاليق ولا في des appels هكا directement كيفاش يتنيطوايا هاد البجماط. وكانت عندنا واحد التجربه، واحد السيد عيط علينا، كان un hôtel كبير خداو فيه شي خدمه، ايوا داروا صبغوا هاد العود اللي تتشوفوا بالخضر، وكانت طاحت شوية الصباغه على البجماط، وقالوا c'est facile في الاخر ونيطوايو عادي. Mais تفاجئوا بان البجماط كيشرب، هو عنده une nature de terre ديالو est-ce que ما كيكون lisse، ما تيكونش lisse، donc تيكون شوية حرش، وديك الحرشيه ديالو كتخليه بانه ما كيزلقش automatiquement. شدات فيه شي صباغه وتعطل الانسان باش يحيدها، صافي كيشدها، ما تيكون difficile باش تحيد. Donc ils ont essayé beaucoup de choses، الحمد لله صيفطنا لهم الاخوان راه قضاو لهم الغرض، وقلت نبارطاجي هاد l'expérience مع الاخوان اللي مهتمين. Donc البجماط، الفيديو ديالنا كنا عرفنا به كيفاش كيتخدم، شحال كيتخدم، وشنو النوع ديالو، وشنو هما الخاصيات ديالو، وفين يمكن له يدار. Donc الاخوان اللي مهتمين بهذا الموضوع يرجعوا ليه. حنا بالنسبة لل nettoyage ديالو كنا هنا كانت فيه صباغه laquée، c'est الصباغه ديال الزيت اللي بقات مده مع الشمس مع هذا، وكان هذا اوتيل كبير كان في فاس، donc وشدات فيه. Donc ملي سالاو هما هاد les parties اللي بالعود اللي تصبغوا ما لقاو، c'est impossible. Donc حنا كنا تنديروا واحد les essais ما بين l'essence والدوليو والماء القاطع حتى وصلنا للنتيجة مزيانه، اللي هو اساسي بان البجماط ما كيتحكش ب la brosse ديال السلك. La brosse ديال السلك هذيك غتخرج عليه، une fois الانسان غيحك غيخرج عليه، donc ما بقاش عنده شي حل، خصو يتحيد وتعاود واحد اخر. Donc حنا شنو درنا؟ درنا l'essence. شنو كيدير؟ ديك الصباغه رطبها لينا وكنرميو عليه من بعد الماء القاطع. Donc تنديرو l'essence واحد 5 دقائق وكنخليوه شوية يرطب، ومن بعد كنديرو الماء القاطع باش كيتقاعد داكشي، كيتهز، ما تيبقاش شاد في البجماط. وكندوزو ضروري شطابه ديال شطابه البلاستيك، الشطابه اللي معروفة ديال الشطاب، فيها هي دوك الخيوط ديالها، ماشي ديال السلك، ديال البلاستيك، donc شوية حرشه. Donc ملي كندوزو تيتحيد داكشي. Donc هنا البجماط ديالنا ما تيتجرحش، ما تيتشرطش، حيت هذيك ما كتشرطش البجماط، وداك الصباغه ديالنا كتهز وما كتبقاش لاصقه في البجماط ديالنا. وبالتالي بقينا غاديين شوية بشوية شوية بشوية وحنا كان نخدموه. درنا une couche الاولانية ولا واحد ال nettoyage كبير، من بعد عاد رجعنا كنفينيو شوية بشوية حتى سالينا الامر. واللي زاد الامور صعوبة بانه كانت la haute saison، كانوا هاد les appart-hôtels كانوا مكريين فيهم الناس، وكاين le risque ديال الماء القاطع بانه فيه الريحة وفيه beaucoup de choses، donc c'est un travail très difficile. الحمد لله توفقنا ساليناه. Donc كانوا هادو من المشكل. Donc البجماط اللي خصو يتخدم ب l'essence وبالماء القاطع كما قلت لكم، ها الاولاني وها الثاني. والانسان يبغي يخدم الماء قاطع يحاول يخدمو تكون الدنيا خاويه، ما يكونش. وكان صعيب في حق الدراري اللي كانوا تيخدموا، ما كانوش كيقدروا يخدموا يومين. Donc كان تيدير الماسك، الكمامه، وتيبقى شحال 6 سوايع، وهذا صافي la fin de journée تيدوخ، donc صعيب. ولكن كانت obligé لان خصنا نكملوا le travail ونعطيو الناس la commande ديالهم مقاده. وهنا نشير لهذا الموضوع ديال الخدمه، حيت الحريفيه، الانسان ملي يدخل يخدم شي خدمة يحاول يدير فيها شوية ديال الاحسان ويتقنها شي شويه. Donc الناس فاش كانوا تيصبغوا ils ont même pas fait شي حاجه، شي ميكا ولا شي كارطون من التحت، بقاو ils ont fait un bon travail بالنسبة للعود، ولكن ils ont cassé. هما قالوا راه غندوزو شوية دوليو شيفون داكشي غيتحيد، mais par contre دوزنا فيه plus que 15 jours. وإلا côté vraiment كلف شوية الناس اللي هذا كلف، حيت était pas facile. وهذه النداء للاخوان الحريفيه، الانسان يبغي يخدم يفكر في خدمة ديال واحد اخر خصها تبقى نقيه، ويفكر في راسو باش ما يديرش لراسو شي خدمة اللي غتديلو لا الفضل ولا راس المال. كان un petit travail de peinture ولا un grand travail de nettoyage و de 6 7 personnes خدامين pleine journée. Donc هاد الامر هذا بغيت نتقاسمو مع الاخوان، واذا كانوا مواضيع ولا شي اسئلة احنا مرحبا، كنجاوبوا على les commentaires ديال الاخوان ولا les appels. Donc اللي عنده شي حاجة مرحبا، وما تنساوش abonnez، like الا بغيتو تتوصلوا بحال هاد المواضيع اللي كيخصوا البناء والتجهيز بصفة عامه. السلام عليكم.